السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ مرحبتين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا شيخ. أهلا وسهلا يا شيخ. مع أساسي السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أعطاكم الله أجرا الله يجزاكم هدية من جانب مدير مكتب دعوة في جنوب بيشة أبو ناصر جزاه الله خير لشيخنا المفتي حضرة علي الرباني حفظه الله. ما شاء الله دواړه السعودي شيخان دي عرب دي دواړه علماء مفتي صاحب ډېر په مینه راغلي دي ما شاء الله. والله اليوم سعادة. مفتي صاحب سره هذه من الليالي ډېر په خوشحالۍ باندې خبرې کوي. نحن مسرورون. دواړه سعوديان سلفيان علماء دي. والله نفس الطريقة. شيخ شوف هذا شيخ علي رباني. أنا نفس الطريقة سبحان الله وكذلك الشيخ أمين الله بشاير كذلك الله والله رأيت له والله ما شاء الله. فين في باكستان؟ الحمد لله. يا شيخ انظر هذا صلاة القرآن علمنا أن هذا الدين واضح وليس فيه شيء أكبر التصوف والأهمية والشيء